السلام عليكم. اليوم جبت لكم تحلية 100% شوكولا بنا واو. شوفوا معنا باش نديروا les verrines au chocolat تاعنا. نسحقوا 200 غرام biscuit concassé مفتت، 200 غرام chocolat noir، كاس حليب. هادوما باش نديروا le biscuit تاعنا، نديروا la base ديالنا. وباش نديروا la mousse تاعنا نسحقوا نص لتر حليب، 100 غرام chocolat en poudre، 100 غرام سكر، 40 غرام كاكاو، وفي الاخير مغرفه تاع ماكله مايزينا. نبداو la recette تاعنا. نديرو كاس حليب يسخن، هاك صاير مش راك دير. الحليب تاعنا راهو سخن، نروحو نديرو ال chocolat noir داخل. انا هنايا درت 100 غرام، عندنا كلش 200 غرام تاع chocolat noir، انا درت 100 غرام الاولى لهنا وخليت 100 غرام باش نكملو la mousse تاعنا. انا ذوبنا الشوكولا في الحليب، نروحو ناجوتيوه في البسكوي تاعنا. كي تخلطوه مليح يعطيكم هذا الشكل، تولي لنا شغل une pâte. Voilà خلوها تبرد ونروحو نديرو la crème تاعنا. نروحو نديرو la crème تاعنا، قلنا نسحقو نص لتر حليب، 100 غرام chocolat en poudre، نسحقو 40 غرام تاع كاكاو، ونسحقو 100 غرام تاع السكر. نحركوهم مليح، لازم نحركوه bien حتى كلشي يذوب. نزيدو نضيفو 100 غرام تاع chocolat noir. ونبداو نحركوه بالعقل. ريحة الشوكولا تقتل. واو la texture تاعو جات تهبل او يبقبق كما يقول سيفو. راح نخلوه يبرد شوية ونديرو المونتاج تاع les verrines تاعنا. La pâte تاعنا هي واجدة، la crème راهي واجدة. واش نديرو le montage؟ نبداو نديرو une cuillère ولا deux. Voilà voilà عمرناهم في 4 ونروحو نديرو la crème. Les verrines تاعنا راهم واجدين، نروحو نخلوهم يبردوا ونوريكم la présentation. التحلية تاعنا جات تهبل، جات بنينه بزاف وشابه بزاف. ان شاء الله تكون عجبتكم la recette. صحة فطوركم.